الدراري هذا هو حي الصناعي ديال الورده. هنا راه كله شركات، شوفوا تبارك الله هاد الشيء كله شركات. اللي بغى يدبر على راسو واللي بغى يخدم هنا راه كله شركات، كلشي كيترزق الله هنا الدراري. واخا ماشي طريقي انا غنضرب بكم واحد الدورة الدراري. OK normalement خصني نطلع نيشان، normalement خصني نطلع من هنايا حيت غادي للقهوة، ولكن والله تنضرب الدويره بخوتي. علاش؟ الله يسهل على الجميع. انا نضرب بكم دوره وغادي نوريكم حتى الشركات اللي كيدخلوا. C'est bon. بالنسبة للدريات الدراري، OK، بالنسبة للدريات هاد الشركة اللي بغى يخدم مثلا الخياطة، صحابات ال finition، صحابات كذا، هاد الشركة اخوتي الله يسهل على الجميع. Normalement راه تابعه لشرف تاكس، لا ماشي يعوذ بالله، لا شرف تاكس شركة اخرى، ولكن c'est bon نفس ال domaine، نفس ال domaine. C'est bon. سميتها هذيك، اعوذ بالله شنو سميتها، يعوذ بالله مشات لي سميتها. هذه راه كل هادشي كله اللي كتشوفوه، راه هاد الصور كله اللي شاد هنايا راه كله ديالها. و donc كاينين هاد الشركات اللي كيديروا transport حتى هما، الله يسهل على الجميع، الله يسهل على الجميع. ها انتم كتشوفوا، وغنوريكم الطريق حتى منين تجيو. بالنسبة للدراري اللي ما عارفينش، سول على الورده، الورده حي الصناعي ديال الورده، وجي قلب مع راساتك اصحايبي. واخا الدراري ما نكذبش عليكم، انا راه ما سهل عليا الله حتى خرجت من حي الصناعي. يعني انا ما كنأيدكش انك تخدم في هاد الحي الصناعي عمرك كامل، ضرب فيه واحد المدة والله ييسر لك. سير قلب على راسك، سير قلب على راسك. دابا هنا بدينا في الشركات، ما كاينينش الديور هنا الدراري، هنا الديور ما كاينينش، هنا كاينين الشركات. وربي شحال دوزت في هاد القنت. هنا كاينين الدراري غير الشركات، الله ينعل. 3000 درهم ولا 2500 درهم، وما كاين اللي طيح البقه الدراري قد الدريات، خذوها مني يقينا. حاجة كاع اللي كيدخلوها الدريات عرفوا راه البق طاح عليها. C'est bon. هادي حتى هي ديال transport، الناس اللي عندهم البيرميات يجيو يتوكلوا على الله في هاد القنت، الله يسر للجميع. الحريفيه ديال الصباط انا غنوريكم. بالنسبة للحريفيه ديال الصباط، هاد الشركة الدراري الحريفيه ديال الصباط، عندك هاد الشركة، هاد الشركة الله يسر الجميع راه كتدخل في الصباط، سواء عندك مع ال classe او ال classe او ال sécurité. باقا خدامه ليومنا هذا بلا ما نقول الاسم ديال مولاها. OK الناس اللي كيديروا ال pièces ديال الشينوا، راه كاين واحد خونا الفوق حتى هو كيدير ال pièces ديال الشينوا، الله يسهل على الجميع. انا غنوريكم الدراري هنا راه كاين غير الشركات، وجي وتوكل على الله. راه كاين هنا واحد الشركة ديال الشراب دراري، هنا جي وبدا الدق، السلام عليكم واش خصكم شي خدام، السلام عليكم واش خصكم شي واحد، اشنو كدير، ندير كلشي، اشنو كدير، اي حاجة، وجي وتحاربه وحضر راسك راه تخدم. اما ديك اللعيبة ديال الدفع كبير وداير فيها راه ود القيد، راه ما عندك ما تصور. هنا راه كله تبارك الله شركات، كله. لا تندير لكم ال phare باش تضوى لكم القضية. هنا كله شركات، سير خدم وتوكل على الله. هاد ال conteneur ما كانوش في الاول، يلاه داروا هادو، حيت كنت خدام انا في هاد القنت هذا وما كانوش كونتونيرات، هادشي كامل ما كانش. الحفاري باقيين هما الحفاري، وشي 7 سنين عديني بهاد القنت، والحفاري هما الحفاري. حياك الله. تا وليت كندوز هنا بطوموبيلتي اللي كنا. هي الشركة القديمة. هاد الشركة راه كاين ديال الصباط، وهنا لداخل ديال ال sécurité. الخوت هاد القنت اللي غندور لكم عليه هذا، هاد السور هذا كله البيبان ديالو sécurité. شوف بلاتي نعري لكم، ها انت ال sécurité، الكرياجات، شتي. هاد القنت هذا شوف راه كاينين الشركات حتى من هنايا، OK، ولكن حضيو ليا مع هنايا، انا نبقى غادي معكم من هنايا. هذه راه كلها شركات وكل بلاصة وشركه ديالها، يعني مستحيل كتقلب على خدمة وتقول لي جيت هنا ما لقيتش خدمة. نهار الاول، نهار الثاني، نهار الثالث غتخدم. راه لداخل كل بلاصة وشركه، OK. مثلا هاد ال poste شركة، واخا هما ديال واحد، ولكن راه كل بلاصة والشركة ديالها. مثلا هنا ديال المونتاج ديال كذا، هنا ديال كذا، هنا ديال كذا. الله يسر للجميع. هادي تابعه لهادي، هادو تابعه لهادو. الناس ديال البيرميات الله يسهل عليكم، الله يجعل ربي يفتح عليكم بيبان الرزق. شوف تبارك الله تالين شاده، شوف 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 شوف، وراه هادي راه قالوا تابعه لواحد خونا بلا ما نقول سميتو من الكبار. شوف تبارك الله المساحة، وانا راه غادي بالطوموبيل وعييت. ها باش نوريكم الدراري، ها باش هذا الفرع اللي تحل دابا يا الدراري، الله يسهل على الجميع. ها هو هذا الفرع حتى هوايا، كل بلاصة وشركه، هذه شركة، هذه شركة، هذه شركة، وحنا باقين في هذا الفرع اخوتي، وباقا ما تقاداتش. شوف باقا ما تقاداتش، راه كلها شركة، كلها شركة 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 شركة، فهمتيني؟ ها انت كتمشي عند ال sécurité وسول مع راساتك، سول مع راساتك. ها هو هذا الفرع راه باقيين حنا غاديين. الله يسهل عليكم كاملين الدراري، الله يفتح عليكم بيبان رزق اخوتي. وكيف قلت لكم ضربوا واحد المدة وعوجوا، ما تكملوش، سيروا بيعوا شريوا الانترنت الدراري. الناس اللي عندهم الانترنت الله يسهل عليكم، ديروا داكشي ديال الانترنت الدراري راه خدام، e-commerce، بيعوا شري، جمع، دير محل، فهمتيني؟ هادو هما الحوايج اللي خدامين. ها هي الشركة ديال transport الدراري، ها راه ما عندك راه تابعه لهادي. الله يسر للجميع. الدراري بقيت غادي معكم تتلفنا، لا c'est bon، تا هو الرقليه الدخلي اللي غندخل الدراري منين ترى هنا كل شركات. شو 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 تدوز على رجلك هنايا راه اشاعة. هاد القنت راه كيخلع، هاد شنو كيخلع، والله الا كيخلع بالرب. بلا ما ندوز معكم من هنا هاد القنت الدراري، لان هاد القنت هذا راه كيخلع ديال بصح. c'est bon، حنا راه باقيين في الشركات، حنا باقيين في الشركات. هنا كيجيو الناس ديال الكلاكات والروينات، راه هي لداخل حتى هو كله شركات وترونسبورات. بالنسبة للخوت اللي عندهم الكاميوات والرموكات وداك الشيء، الله يسهل على الجميع، الله يسهل عليكم كاملين. ونيري شحال من عام ما جيتش هنايا وباقي الحفاري هما الحفاري، وربي وربي وكتدخلوا الملاير. هادشي من الشركة يجي يصلح هاد ال chantier، لاش تسنى الدولة ولا ملاير اللي كتدخلوا والفلوس الكحله. جي خسر 3 المليون في هاد ال chantier ودي اجر في العباد اصاحبي. اللي يعرفوا يدخلوا صاحب الشركات راه كيعرفوا يدخلوا ويبكيو ديما، ما عندناش، ما هاديش، ما كذا ما كذا. عرفتي اش غدير؟ اش قالت لي على واحد القهوة في واحد القنت، والله حتى غادي معاكم l'équipe. نسيت ما قلت لكم الدراري، désolé، انا وريتكم غير الورده ياك. راه هاد القنت كله، هاد القنت كله، هاد القنت كله اللي كتشوفه هذا كيتسمى حي صناعي، سواء قلتي ديال عين السبع، سواء قلتي ديال كله. اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك، هادشي كله حي صناعي l'équipe.